جزيرة بونير هي واحدة من مجموعة جزر الانتيل الواقعة جنوب بحر الكاريبي القريبة من فنزويلا إذ تبلغ مساحتها 288 كيلومترا مربعا ويعيش فوقها حوالي 15 ألف نسمة تتشكل من ست جزر صغيرة وسكانها يتحدثون لغات عديدة لغات كل المستعمرين الذين احتلوها من البرتغال والإسبان والإنجليز وآخرهم كان الهولنديون وهي تابعة حتى الآن إداريا وسياسيا للمملكة الهولندية ولغتها الرسمية هي الهولندية إضافة إلى اللهجة العامية المسماة ببيامنت وهذه هي إحدى ميزات بونير التي يتحدث كل سكانها عدة لغات